قومه أنذر قوم من قبل أن يأتيهم عذاب أليم قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء ليخرجكم من تعلمون. جاءه الأعمى عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل لما جميع لدينا والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل لما جميع إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان إلى طعامه والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان إلى طعامه مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر ما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع دين عظيم جاء من وحي الإله.